من الانسان يكون في سن المراهقة ويدخل في سن الشباب وتتخلط عليه الدنيا، ويكون عادك يصنع في الشخصية تاعه و l'identité تاعه وبحرت له، من يكون عنده قدوة في العائلة ولا في الاصدقاء ولا يوجهوه واحد التوجه الصحيح ويربحوه الوقت. بصح مين تكون عندك عائلة ولا اصدقاء ولا entourage ماشي ناجح وما عندهش تجارب، وكاع اللي عنده تجارب فاشله، ما غاديش يعطوك الراي الشباب، وكاع اللي عطاوك راي يعطوك الراي اللي زدم في حيط. علاش؟ parce que فاقد الشيء لا يعطيه. لذلك اخي العزيز ولا اختي العزيزة، هذه الحاجة انا عشتها في صغري وفي كبري وما زلت نعيش فيها. مين تبغي تشاور، شاور الناس المختصة. راك باغي دير ال sport، روح دبر un coach professionnel يدير لك un programme professionnel، خاطش فاتو عليه بزاف تاع les cas كيما نتايا، ويعرف ال body type تاعك، يعرف الجسم تاعك كي داير، ويعرف ال programme اللي يصلح لك، و est-ce que راك باغي تزيد ولا راك باغي تنقص ولا راك خاصك performance ولا خاصك باش تولي مرن et cetera. باغي تتزوج، تروح تسقسي الانسان اللي عنده 40 عام تاع زواج، عنده علاقة ناجحة مع زوجته، ولاده يبغوه، مرته تبغيه، jamais ولا تطلق، غادي يهضر لك هضره شابه، غادي يعطيك la méthode اللي تنجحك كيفاش يكون زواجك ناجح. انسان مطلق ولا فاشل ولا عمره ما تزوج ولا ما ينجمش يعطيك الطريقة اللي غادي تخرجك باش يكون عندك زواج ناجح. ومراة راجلها غبنها، سواد لها سعدها، تروح تقول لاختها الصغيرة حرزي روحك بالرجال، الرجال ما يتعاشروش، الرجال، تخسر لها قلبها مسكينه وتعطيها الراي اللي زدمها في حيط. الراجل كذلك، النساء واعرين، حرز روحك من النساء، اخطيك منا، يشيل لك نيتك. عندك مسالة فقهيه، عندكم ورث راكم باغيين تقسموا ذاك الورث، تروح انسان متخصص في الورث. راك باغي تشري دار، تروح عند انسان عنده الديار، عند انسان ناجح عنده، ما غاديش يحاسدك، ما غاديش يغير منك، ما غاديش يزدمك في حيط، غادي يكون عنده دراية على الاشياء اللي غادي تواجهك، على الصعوبات اللي غادي تواجهك ويسهلها لك. وقس على ذلك الكثير من الاشياء. المجتمع اللي رانا عايشين فيه خوتي مجتمع فاشل، يعطيك السلبية، ومن انت تبغي تقدم خطوة للامام هو يرجعك 10 خطوات للخلف. دوك انت يا خالك، عمك، بوك فقراء، يقولوا لك دير كلشي، دير في قلبك معليش والحمد لله، والف راهم خير منك وانت راك خير من الف، احمد ربي على الصحة. يا ودي انا نقول لك خاصني دراهم باش نتزوج وباش نعيش عيش كريم. انا حياتك ça veut pas dire باللي هي حياتي. انت انسان فقير، ça veut pas dire باللي انا تاني خصني نكون كيفك، parce que الناس كاع عندهم هذاك le complexe de supériorité. خاصك تفهم باللي هذاك اللي كبير عليك كون ما يكونش ناجح هو في قلبه يقول انا هذا خير منه. غير هكا ما كانش معيار اللي يقول انت خير مني ولا ماشي خير مني، هو في عقله انا خير من كاع الناس، انا فقير يا صاي انت تاني فقير. Normalement تحيط نفسك بالانسان مين تقول لهم انا مانيش غاية مانيش عارف، يقول لك c'est vrai ما راكش غاية، راه عندك 28 عام، ما عندك ديبلوم، ما عندك حرفه، ما عندك دراهم. خويا روح نقول لك هاكي دير sport، اقرا قرايتك، روح تشوف ندبر لك خدمه، كاين un projet، خاصك دراهم من سلفك، باغي تزوج ندمرك، نعاونك، نشجعك على الزواج et cetera. بصح علاقاتنا الاجتماعية des fois تربطنا بناس ما نجموش نقلعوهم حياتنا. صاحبك تاع الصغر، بوك، خوك، عمك، خالك، جارك، هذا انسان كيما نقولوا حنايا défouler معاه، تضحك، البوله، السياسه، تبهلي، الزعاقه، ضياع الوقت. انت يقلع ساعة في السيمانة ولا ساعة في 15 يوم، روح عنده تحكم معاه هي وحبس تمك، ما تدخلاش في حياتك الشخصية، لخاطرش على بالك العين الحق والقلب تاع الانسان ما تنجمش كاع تعرف شافيه. غادي نعطيك des choses bêtes. على بالك باللي نتايا par exemple في حاجة bête، انت تلبس غاية، ي remarquer هو باللي انت تلبس غاية، تولي تشوف روحك باللي ما راكش تلبس غاية، مداري دير coupe شابه وكاع شعرك يتغوفل، يقول لك سنيك شابين، طيح لك درسه. ما ت partager ش اشياء الخاصة مع الناس الاقربين اليك، sauf الا كانوا ناجحين. لا صح، لا خوك ناجح في الرياضة روح نسقسي في الرياضه، ماشي ناجح في الدراهم ما نهضرلاش على الدراهم. خويا ناجح في الدراهم بصح عندها des expériences ماشي ملاح مع نسا، مطلق ومعاود ومطلق ومعاود، ما سقسيش على وهي رايحة. هذه يا خوتي، الله يجعل ربي يفتح عليكم ابواب الخير كلها، الله ينجحكم. والسلام عليكم ورحمة الله.